اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنات الخلد. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك يا مغيث اللهفان أن تحفظ علينا الأمن والأمان والصحة في الأبدان، ولا تجعل عاقبتنا الذل والهوان ومآلنا إلى الخسران. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستودعك ديننا ودنيانا وأهلينا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأنفسنا وأولادنا. إلهنا يا ولي نعمتنا ويا ملاذنا عند كربتنا، اجعل ما نخافه ونحذره ونخشاه بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم اجعل حبنا كله وسعينا كله في مرضاتك. اللهم ارزقنا حبك وحب من ينفعنا حبه عندك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب، وما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. يا ساتر العيوب ويا غافر الذنوب، يا من يبدل العسر يسرا والظلام نورا، نحمدك يا ربنا، نحمدك يا ربنا إذ ألهمتنا من الخطأ استغفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا وأمددنا بأموال وبنين، واجعل لنا جنات واجعل لنا أنهارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك مما تبنا إليك منه ثم عدنا فيه، ونستغفرك لما جعلناه لك على أنفسنا فلم نوف لك به، ونستغفرك مما زعمنا أننا أردنا به وجهك فخالط قلوبنا ما قد علمت، ونستغفرك للنعم التي أنعمت بها علينا فتقوينا بها على معصيتك. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك. ما أرأفك بمن سألك وما أحلمك بمن عصاك وما أكرمك لمن سألك. من نقصد وأنت المقصود، ومن الذي نسأله وأنت صاحب الكرم والجود، ومن الذي نتوجه إليه وأنت الرب المعبود. يا من يتوكل عليه المتوكلون، ويا من يلجأ إليه الخائفون، ويا من بكرمه يتعلق الراجون، ويا من بسلطان قهره وعظيم قدرته يستغيث المضطرون.
نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا غضبك أو ينزل بنا سخطك. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، لك العتبى حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النيران، وأن تبشرنا بروح وريحان ورب راض غير غضبان، يا من لا يبرمه إلحاح الملحين ولا تضجره مسألة السائلين. أذقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من يكفي عن عباده المهم ويدفع عنهم الملم، يا كافي اكفنا ما أهمنا ونفس عنا كروبنا واقض عنا ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم خص منهم الآباء والأمهات، اللهم ضاعف لهم الأجور والطف بهم في القبور وآمنهم يوم البعث والنشور. أنت العالم بما في الصدور وبيدك مقاليد الأمور، احمنا من الشرور وأعذنا من عذاب القبور يا عزيز يا غفور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحط بلادنا بالأمن والإيمان، واحم بلادنا وبلاد المسلمين من كل متربص وفتان، واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين في كل مكان، ووفق ولي أمرنا وولي عهده وأعوانهم يا رحمن، وانصر بهم الإسلام والمسلمين يا ديان. إلهنا ما اجتمعنا في هذه الليلة الكريمة وفي هذا المسجد المبارك إلا طلبا لرضاك وطمعا في رحمتك ورغبة في مغفرتك. اللهم حقق آمالنا وأجب دعواتنا ولا تخيب رجاءنا. اللهم لا تفرق جمعنا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور يا عزيز يا غفور. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.